السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ كريم ايكونوميست في هذا الفيديو الجديد، الفيديو ديال المانجمنت ديال السمستر 1 الخاص بالباشلور بكالوريوس ايكونومي اي جيستيون بجميع لي فيليير ديالو، اي اوسي ليسونس فوندامونتال اس 1 الاجازة الأساسية ليزيديون ليسونس اس 1 وجميع لي ستوديون اللي كيقراو المانجمنت ولا لورغانيزاسيون دو لونتربريز ولا دو لونتربريز اي سون انفيرونمون، سوا في لافاك سوا في لو اس تي سوا في ليستا سوا في الان سي جي. المهم كلشي هادشي هاد الفيديو هذا غادي ينفعهم. دونك هنا دابا سالينا دو شابيتر اللي هو اول حاجه ديفينيسيون دو لونتربريز، سالينا كونسيبت دو مانجمنت، سالينا aussi classification des entreprises. شفنا les différents critères utilisés pour classer les entreprises au Maroc, classification économique, classification dimensionnelle, classification juridique. اليوم ان شاء الله نخدموا واحد ليكزيرسيس دابليكاسيون غادي يكون فيه داكشي اللي شفنا في هاد لي شابيتر هادو. اكزيرسيس هو عباره على واحد لو كونترول غنحاولوا نخدموه. دونك ها هو اكزيرسيس عباره على كونترول، هادشي اللي فيه واحد ليتود دوكا واحد النص ونجاوبوا على لي كيسيون ديالو. دونك l'entreprise Alena spécialisée dans la commercialisation des vêtements sportifs. Cette entreprise a été créée en 2016 par 3 amis, Ahmed et Yassine, ont tous la qualité de commerçant, et Hicham qui n'est pas un commerçant. Alena emploie 26 salariés. Ahmed et Yassine sont les gérants de l'entreprise, mais Hicham ne peut pas être un gérant. Pour l'année 2019, Alena a réalisé un chiffre d'affaires de 8 millions de dirhams avec des achats de 4 millions de dirhams pour la même année. Donc, dans l'entreprise, il y a entreprise commerciale, commerciale, la commercialisation. هي كتبيع وكتشري ماشي كتنتج، يعني لي فيتمون سبورتيف كتبيعو وكتشريهم كتعاود فيهم البيع. دونك السؤال الاول، déterminer la nature de l'activité de l'entreprise Alena et ainsi son secteur d'activité. دونك ها هو السؤال الاول. قلنا Alena commercialisation، دونك يعني entreprise commerciale. دونك Alena est une entreprise commerciale. علاش كوميرسيال؟ لان كدير لا كوميرسياليزاسيون دي فيتمون سبورتيف، كتشري وكتعاود في البيع، ملي كتشري مارشانديز وكتعاود فيهم البيع. انسي سون سيكتور داكتيفيتي، بما انها اون انتربريز كوميرسيال دونك غتكون في السيكتور تيريتير، يعني القطاع الثالث، سيكتور تيرتير، القطاع الثالث. علاش؟ لانها انتربريز كوميرسيال، انتربريز كوميرسيال كيدخلوا في السيكتور تيريتير. هذا بالنسبه للسؤال الاول. السؤال الثاني، déterminer la classification juridique de l'entreprise justifiée. Donc la classification ديال السيكتور، classification juridique de l'entreprise، اول حاجه هاد لا سوسيتي، هاد لونتربريز Alena، اول حاجه est une société، est une société. علاش؟ لان ما كيملكهاش واحد الشخص، كيملكوها 3. دونك اول حاجه Alena est une entreprise privée. علاش بريفي؟ لان الكابيتال est détenu par des particuliers اللي هما des 3 amis، car le capital est détenu par 3 amis، يعني هادو particulier، يعني اشخاص عاديين particulier. donc Alena est une entreprise privée، شركه خاصه ماشي ديال السيكتور بريفي، ماشي السيكتور بيبليك اللي ما كتملكهاش الدوله، كيملكوها 3 الاصدقاء. دونك سون دي particulier. دونك هذا بالنسبه لوريجين دو كابيتال. بالنسبه لا فورم جيريديك، دونك Alena est une société. علاش سوسيتي؟ لانها فيها اكثر من واحد سوسيتي. دابا كاين تيب دو سوسيتي، شوفوا مزيان، 3 بيرسون
يعني حنا كنعرفوا بان société des capitaux فيها جوج الانواع. société anonyme هذه خاصها المينيموم 5 و société en commandite par action هادو المينيموم 4. حنا دابا عندنا 3 يعني هذه ماشي société de capitaux ما هاديش يمكن تكون société de capitaux. نشوفوا صاغل المينيموم هو 1 حنا عندنا 3 ممكن ولكن شوفوا مزيان احمد ياسين ont tous la qualité de commerçant يعني ما يمكنش تكون صاغل داكوغ لان لي سوسيتي اللي كتلتزم ان اللي يكون عندهم سوسيتي كاليتي دو كوميرسون هما سوسيتي دو بيرسون يعني علينا est une société de personnes. علينا est une société de personnes. ها هو الجواب الاول de personnes. ولكن إلا في société de personnes حيت société de personnes فيها جوج. société de personnes كيما شفنا فيها جوج فيها société en nom collectif و société en commandite simple. société en commandite هاد société en nom collectif خاصهم tous les associés sont des commerçants كلهم commerçants. ولكن نشوفوا مزيان أحمد ياسين ont tous la qualité de commerçant et هشام qui n'est pas un commerçant. يعني غتكون هادي حيت société en commandite simple هي اللي كيكونوا فيها وحدين كوميرسون ووحدين ماشي كوميرسون. حنا عندنا احمد ياسين كوميرسون ولكن هشام ماشي كوميرسون. دونك اون بيرسون سوسيتي دو بيرسون بالضبط سي اون سوسيتي اون كومونديت simple car on a deux associés de commerçants et un non commerçant. داكشي علاش ان سوسيتي اون كومونديت سامبل هذه هي لا ناتور ديال لا سوسيتي. سؤال رقم 3 déterminer la classification selon l'effectif. La classification de l'entreprise selon l'effectif. Donc هي كتخدم l'effectif هو النومبر دي سالاري. شوفوا 26 سالاري 20 سالاري. دونك السؤال رقم 3 donc on a 26 salariés. Donc Alena est une PME petite et moyenne entreprise حيت فيها 26 جايبين 10 و 99 دونك علينا petite et moyenne entreprise. هذا بالنسبه دابا نشوفوا على حساب الشيفر دافير. شوفوا الشيفر دافير عطاو لينا هو 800 المليون. ها هو 800 المليون ديال الدرهم هو الشيفر دافير ديال هاد لا سوسيتي علينا ولا لونتربريز علينا. دونك on a chiffre d'affaires يساوي 800 المليون. chiffre d'affaires يساوي 800 المليون يعني غتكون بتيت اونتربريز على حساب الشيفر دافير. هادشي راه على حساب البيرسونيل راه ما كيكونش داكشي بحال هذا كلاسيفيكاسيون على حساب لي كريتير. دونك الا شفنا لي كريتير ديال ليفيكتيف غنلقاو بان علينا بتيت اي موين اونتربريز. بتيت اي موين بجوج بتيت اي موين ولكن الا سفنا على حساب الشيفر دافير الشيفر دافير ديالها هو 800 المليون ديال الدرهم في العام. دونك سي تين بتيت اونتربريز. المهم هاد الكلاسيفيكاسيون على حساب الشيفر دافير لان الكلاسيفيكاسيون على حساب الشيفر دافير في المغرب الا كان الشيفر دافير اقل من 3 المليون كنقولوا تري بتيت اونتربريز. الا كان الشيفر دافير محصور بين 3 المليون حتى 10 المليون كنقولوا بتيت اونتربريز. الا كان الشيفر دافير محصور بين 10 المليون حتى 175 مليون كنقولوا موين اونتربريز. اما الا كان الشيفر دافير اكبر من 175 مليون ديال الدرهم كنقولوا انها غروند اونتربريز. دونك علينا كاينه هنا بتيت اونتربريز. شوفوا السؤال الاخير. Calculer la valeur ajoutée de l'entreprise et présenter le schéma de répartition
de ces richesses, sachant que les salariés reçoivent 10% de la valeur ajoutée. L'entreprise a payé 500 000 dirhams comme impôt et 2 millions comme dividende aux associés et le reste ne sera pas distribué. Donc, c'est pour la valeur ajoutée. Question 4. Valeur ajoutée, richesse créée, il y a chiffre d'affaires, ناقص les achats. La consommation interne, c'est commercial. Valeur ajoutée, chiffre d'affaires هو 8 ديال المليون ناقص les achats هما 4 ديال المليون. les achats 4 millions. Donc, يساوي 4 millions. Donc, la valeur ajoutée 4 millions. Donc, valeur ajoutée كتساوي 4 ديال المليون. سبب الزروات. درهم. هاد 4 المليون خصها تقسم. قلنا واحد لابارتي كتمشي لي سالاريي sous forme des salaires, salariés ou les personnels. Salaire. Donc, je vous salarié. Les salariés reçoivent 10% de la valeur ajoutée. 10% منها. يعني هنشد هاد 4 المليون نضربها في 10% تعطيني 400,000 درهم. دونك هادو 10%. تشوفوا ليطا قال لك لونتربريز بايي 500,000 درهم ليطا. ليطا تدي 500,000 درهم. ايطا كدي لي زامبو. دونك 500,000 درهم. باش نعرف البورسونتاج كنسد 500,000 درهم كنقسمها على 4 ديال المليون. 500,000 درهم كنقسمو على 4 المليون كنحسبو شحال. دونك 500,000 كتقسمو على 4 المليون كتضربو في 10. نحسبوها. دونك 500,000 درهم نقسمو على 4 المليون ونضربو في 10 غتعطينا نضربو في 100 عطينا 12.5%. كتمثل 12.5%. من بعد عندنا 2 المليون كوم ديفيدوند aux associés. 2 المليون يعني associé تيدو ديفيدوند اللي كيمثل 2 المليون. 2 المليون ماشي مشروط غنشدو 2 المليون نقسمو 4 المليون ونضرب في 100 دونك غتعطينا 50%. ها هو لو ريست اللي بقى. لو ريست كيمشي لونتربريز يعني كيمشي للاوتو فينونسمون. كيبقى لونتربريز اللي هو اوتو فينونسمون. هادشي راه ديجا شرحته في الكور. هاد كيساوي لو ريست. دونك داكشي اللي بقى. شوفوا 4 المليون حيدنا من 2 المليون ديال ديفيدوند. حيدنا من 400,000 درهم ديال سالاري و 500,000 درهم ديال هادو. دونك بقات لينا 1,100,000. 1,100,000 درهم كتمشي لونتربريز كوم ديفيدوند. 1,100,000 درهم. حسبوا البورسونتاج ديالها. البورسونتاج هذا كيمثل 100%. يعني غتشدو 100% ناقص 10% ناقص هادي ناقص هاد شحال بقى لكم. دونك حسبوها. بقات لنا 27.5%. هذا كيمثل 27.5%. دونك جيسبر انكم استفدتوا من هاد ليكسبليكاسيون من هاد ليكزيرسيس دابليكاسيون. او ريفوار حتى الفيديو مقبل باذن الله تعالى. بسلام عليكم.